العافيه يا شباب. هذولا جايين قاعد يسرقون الحديد اللي بالقسيمه هذه، قسيمه احمد عبد الكريم ان9 القطعه الاولى، قسيمه 429. شوفوا هذا صدقهم قاعد يصيدون، قاعد يسرقون الحديد وهذا وياه. مع الاسف ترى الحارس اللي هناك متعاون وياهم. يا شباب احذروا من هذه النصابين اللي قاعد يسرقون الحديد. لما صدت الحين قاعد ينزل الحديد، يقول بابا انا اسف عطني بطاقتك. انت ليش شلت الحديد؟ انا اكلمك، انت ليش شلت حديد؟ ليش الحديد؟ انا اقول مقاول كل هذا لا ما يجي. ما شاء الله انت كلمت مقاول قال مو هذا حديد. ها؟ اي تمام. عطني بطاقه. هذا مقاول هذا كله. عطني بطاقه زين، عطني بطاقه. بطاقه ما في بعد؟ السياره وهذه القسيمه، قسيمه اخونا احمد عبد الكريم صالح. فيا اخوان يعني لا بطاقه عندهم ولا شيء، وقال المقاول